ما إلك غير سبورت تايم. إعداد وتقديم حسن التميمي، يأتيكم كل ثلاثاء 41 دقيقة على إذاعة صوت النرويج. صباح الخير مجددا لكل من يسمعنا، وتحياتنا من أوسلو إلى بلجيكا. لمستمعينا هناك مستمعين في بلجيكا يبعثون بمسجات وتحايا، وإحنا نوجه لكم التحايا لبلجيكا ولكل العالم. مستمرين معاكم ومعايا زميل عزيز أحمد الحتة. صباح الخير. صباح الخير هشام، وصباح الخير لكل المستمعين من إذاعة صوت النرويج وبرنامج صباح الخير أوسلو، وبالأخص في أول أيامنا من البث المباشر راح نكون أكيد معاك ومع فقراتك الحلوة والمنوعة، وأنا متشوق أعرف وش عندك فقرات. قرب وإثبت. إذا رجعنا مع أحمد الحتة الزميل الذي سيرافقني طيلة أيام الأسبوع بفقرات منوعة وحلوة. أحمد، عرفني على فقراتك. راح تكون معنا أكيد فقرات رياضية لمحبين الرياضة، أكيد أنت أولهم. أكيد طبعا. وراح تكون أيضا معنا فقرة من البوكس موفيز، وللمتتبعين الأبراج راح تكون معنا فقرة الأبراج، وأيضا راح تكون معنا فقرة حكم. حلو. أنا أحب الحكم وعندي شوية فضول على الأبراج. يعني ما تهمك هواية؟ فضول شوية أقرأ بس ما تأثر. فقراتك منوعة بين قلت رياضة، أبراج، سينما وأشياء أخرى. عندي فضول نبدي وأتعرف على هذه الفقرات. أي فقرة نبدي؟ شنو رأيك؟ أنا اختارت الرياضة بما أنه من الصبح. يلا حلو، نسمع خبرك الرياضي. اليوم راح نبدي مع إبراهيموفيتش يقص شريط أهدافه مع مانشستر يونايتد بمقصية رائعة. حلو حلو حلو. حيث تمكن اللاعب زلتان إبراهيموفيتش من قص شريط أهدافه مع ناديه الجديد مانشستر يونايتد، وذلك في أول ظهور له بقميص الفريق بعد انضمامه إليه خلال فترة الانتقالات الصيفية. يعني كل محبي الرياضة عندهم خبر حلو. يعني إبراهيموفيتش بعد 4 دقائق من نزوله بالملعب جاب هدف مبدع كعاداته. وانت مبدع ايضا. ومستمرين معاكم ومع احمد الحتة ومع فقرات المنوعة والحلوة كل صباح من صباح الخير اوسلو. لكن خلينا نروح لفاصل اعلاني ونرجع معاكم.
انضموا إلينا عبر الاستماع من صفحة الفيسبوك الخاصة بإذاعة صوت النرويج أو عبر تحميل التطبيقات للهواتف الذكية من أبل ستور أو جوجل بلاي. فقط ابحث عن إذاعة صوت النرويج وسنكون معك في باقة منوعة وجميلة من البرامج والبث الجميل لإذاعتنا إذاعة صوت النرويج، صوت الإعلام العربي. ومكملين مع أحمد. وأحمد إيش عندك بعد فقرة؟ هسه راح نبدي بالبوكس موفيز الله. هذا الأسبوع. سينما أنا أحب، عندي نقطة ضعف أمام الأفلام الحلوة. شو تحب تشوف عادة أفلام؟ الأكشن بس أنا أحب أكثر شيء. أنا الكوميدي مو كثير أميل له، بس أميل للأفلام اللي بيها غموض، بيها دراما، وأكيد أكشن. الخيال العلمي والشغلات أيضا ما أميل لها كثير، لكن خلي أشوف إيش عندك فيلم اليوم. طبعا اليوم الفيلم اللي اختاريته مو أكشن. اليوم اختاريت لكم فيلم نينا لايفز. القصة تدور حول أب وبنته وعلاقته الاجتماعية بأهله، واللي صار كيف تثبت أنك إنسان عندما تتحول لقط. توم أحد أنجح رجال الأعمال، ثري ويملك شركة ناجحة، لكن حياته الأسرية تقريبا فاشلة وعلاقته بأسرته مدمرة. ابنته الصغيرة تطلب قط كهدية لعيد ميلادها، لتتحول أمنيتها بشكل سحري لأن يتحول الأب نفسه إلى قط. أحلى شيء، أحلى هدية وأحلى طلب طلبته. وأيضا مطالب بإصلاح علاقته بأسرته حتى يعود لهيئته الطبيعية. طيب أحمد، سؤال: لو عندك فرصة تتحول لمخلوق آخر شو تتحول؟ هو تحول قط، أنت ليون. راح أكون أسد. أنا راح أكون دولفين. حاب أكون بين البحر والبر. وش معنى دولفين؟ لأنه بحر وبر جامع الاثنين، وأحسها شخصية حلوة ولطيفة ومحبوب. وانت ايضا لطيف. أو قبل أيام شفت فيديو جدا حلو، دولفين يضحك، ضحكته تجنن، رائعة رائعة رائعة. اكيد مو احلى من ضحكتك. الله يسلمك أحمد. وأيضا أحب أذكر مستمعينا أن الفيلم من بطولة جينيفر جارينج وكيفن سبايسي وكريستوفر والكن، ومن المقرر عرضه في شهر أغسطس بعد أيام قليلة، أعتقد بالأسبوع الجاي بالولايات المتحدة. إذن قريبا جدا راح نشوف هالفيلم في صالات السينما. وين ناوي تشوفه؟ بعد ما مقرر. وصلوا شينا؟ أكيد. هي الأقرب. نكون سويا إن شاء الله. إن شاء الله. إذن مستمعينا، نحن معكم صباح الخير أوسلو أينما كنتم. انضموا للاستماع إلينا اليوم وكل يوم. تحياتي لكم وتحياتي لعبد الله الطائي اللي غمرنا بباقة زهور جميلة حلوة لكل الكادر. وردة وردة، وفعلا أنت وردة. وتحياتي أيضا لأنمار الساعدي مخرج الصوت، تحياتنا لك ومشكور على كل الجهود، وأكيد لكل الكادر في الإذاعة. مستمرين معكم، وأكيد لكل المهتمين بالأبراج ما عليكم إلا تنتظرون الأبراج مع أحمد، ومعي أنا هشام الوادي بعد الفاصل. كيف
إن شاء الله منيح بعدك بتذكرني منيح هلا انت بدك اياني انا ما بدي اياك منيح يعني هلأ ما رح نرجع يعني ما بدك ترجعي له عادي عندك أنا اتوجع عادي ما بدك تسمعي له اتركني بحالي وروح ما تحكي ولا كلمة انت منك زلمي منك قلب وروح اتركني بحالي وروح شلتك من بالي ونسيت الليالي اللي مليانة جروح كيفك انت ان شاء الله منيح بعدك متذكرني منيح هلا انت رجعنا معكم مستمعينا، ومثل ما وعدناكم هناك حصة لمحبي الأبراج من المستمعين، والبداية مع برج الحمل. ولكن قبلها أحمد، أنت أي برج؟ برج الحوت. برج الحوت. مائيين أنتو؟ احنا المائيين بس حبابين. لا، حبابين وعنيدين. نبدي مع برج الحمل. أول الأبراج، مهنيا يكون هذا اليوم مناسب للقيام بمبادرة أو السعي من أجل هدف ما. أما في الجانب العاطفي، تواكب الشريك في كل تحركاته وتكون قربة في أكثر الأوقات حرجا. أما في الجانب الصحي، فتتخلص من كل ما يسبب لك البدانة. أما بالنسبة للثور، مهنيا تواجه أعمالا كثيرة وهموما ومستجدات، وتطرأ سلبيات تهدد بتراجع معنوي أو بمواجهات وضغوط. أما بالنسبة للجانب العاطفي، تستجد مسائل طارئة على الصعيد العاطفي. أما بالنسبة للصحة، تحاول الإكثار من التمارين الرياضية التي تجعلك تفرز الكثير من العروق بغية القضاء على الشحوم الزائدة. إذا مستمرين معكم بالأبراج، وهالمرة برج الجوزاء نقول تضطر إلى الاهتمام بشؤون أحد الأشقاء. لا تعطي أهمية كبيرة لبعض الثرثرة، ولا تصدق كلاما واهما أو وعودا غير حقيقية. قد ينشب خلاف حول بعض القناعات والاعتبارات، تتعرض جهودك ومحاولاتك للعرقلة، تواجه خصما أو منافسة شرسة. أنصح لك التروي والحكمة، وحاذر من المجازفة. أما بالنسبة للسرطان، تشتد الضغوط وقد تواجه خصما قويا
وربما تفشل المفاوضات بسبب منافسة شرسة. حافظ على هدوءك ولا توقع عقدا ولا تبدأ مشروعا. تأكد من حجزك فقد تصاب بخيبة أمل. لا تنتظر جوابا يوما مناسبا للقيام برحلة ترفيهية مع العائلة في أجواء صيفية جميلة. ولأصحاب برج الأسد مهنيا، إذا كنت من أصحاب المهن الحرة فقد تعود عليك مبيعاتك بالربح الإضافي. عاطفيا، الشريك هو الأقرب إلى قلبك، وهذا من أبسط قواعد العلاقة الناجحة بينكما والسير نحو تطويرها أكثر فأكثر. صحيا، انتبهوا إلى صحتكم ومارسوا مزيد من الرياضة. أما بالنسبة لبرج العذراء، إن القدر يحميك ويفتح أمامك أبواب النجاح. قد تتحقق أمان وتتجسد رغبات رغم ما كانت حتى الآن في عالم الأوهام. تتبدل الأوضاع وتتغير نحو الأفضل وتنظيم الأمور. لم تعد الأحداث الخارجية تثقل كاهلك وتشعر بأنك في منأى عن الحوادث. تتصرف بروح القادر والمنتصر وتباشر بما هو أساسي. أما لمواليد برج الميزان مهنيا، يهبك هذا اليوم خبرا سارا جدا، وقد يسعى بعضهم لتوريطك في أمور غير مهمة، فكن جاهزا للرد. عاطفيا، تنعم بالتناغم العاطفي وقد تجرؤ على مبادرة طالما تحفظت إزائها، وتهتم لوضع جمالي وتتخذ قرارات شخصية مهمة. صحيا، عليك أن تحسم أمورك الصحية لأن المستقبل غير مطمئن في هذا المجال. أما بالنسبة لبرج العقرب، مهنيا تتلقى اتصالات متعددة لدعمك والوقوف إلى جانبك، فحاول الاستفادة من ذلك قدر المستطاع لفتح صفحة جديدة في حياتك. أما بالنسبة للمجال العاطفي، عاطفيا مناسبة اجتماعية تتعرف من خلالها إلى شخص مثير للاهتمام وتبدأ معه علاقة جديدة. أما الجانب الصحي، لا تخفي من بعض العوارض الطارئة، لكن هذا لا يمنع من زيارة الطبيب للاطمئنان. ولمواليد برج القوس مهنيا نقول: الظروف الحالية ليست مشجعة لتترك مقرك في العمل ولا تعقد على نفسك الأمور، وحاول أن تجد حلولا سريعا. عاطفيا، لا تدع عنادك يكون سببا في خلافك مع الحبيب، وحاول ألا تكون ردة فعلك مبالغا فيها معه. أما صحيا، لا تكثر من تناول الحلويات بعد وجبات الطعام، واستعض عنها بالفواكه.
أما بالنسبة للجدي مهنيا يحمل هذا اليوم آفاقا واسعة واحتمالات شتى وتنسيقا يريحك من قلق ويصحح بعض الأوضاع في الجو، مصالحة أو لقاء أو عودة قديم إلى حياتك. أما عاطفيا الواقعية هي أكثر الأسلحة قوة لمواجهة الشريك، هي تساعدك على إعادة الأمور إلى مجاريها الطبيعية. أما صحيا انتبه من التنقلات المرهقة ولا تحاول ممارسة العمل أكثر من طاقتك وقدرتك. ولكل من يسمعنا من مواليد برج الدلو، مهنيا تواجه اليوم تغييرا في المصير، لكن تتعزز عائدتك فتميل إلى التبذير في معظم الأحيان. عاطفيا أحذرك من تسرع أو تهور يؤدي إلى بعض التوتر في العلاقة بالشريك، بالعكس عليك أن تكون هادئا معه إلى أقصى الحدود. صحيا لا تكثر من تناول الأدوية لتعويض الفيتامينات الناقصة في جسمك، استشر طبيبك المعالج. أما بالنسبة لبرج الحوت مهنيا تتعزز علاقتك بالزملاء والمسؤولين وتقيم اتصالات ولقاءات مثمرة تعود عليك بالفائدة، وإن لم يكن الآن ففي المستقبل القريب. أما بالجانب العاطفي لا تتردد في تقديم الدعم للشريك، فالأمور قد تتبدل في غير مصلحتك وتعاكسك الظروف فلن تجد غيره إلى جانبك. أما صحيا حاول أن تبتكر أي فكرة تحمل الآخرين على مجاراتك فيها وتكون سببا لقيامك بنشاط رياضي مفيد. حلو. إذن لكل من يهتم بالأبراج، هذه كانت أبراجنا اليومية، ومستمرين معكم من إذاعة صوت النرويج، صوت الإعلام العربي، لكن بعد الفاصل. No, she ain't talking blues when she go. Just trying to enthuse you about you. The reason why you lose, you got no. She step into my shoes and feel it. Plus some people, they gon' hate you cause you. They try to alleviate you of it. What will elevate you is it. So keep back, meditate to feel it. To what you need beside you. Yeah, it will set you free if I do. Come on, what would you really be without you? Hey, what would the people say without you? Yeah, the reason why I rise is cause I always do the sky because just take a look into my eyes and you'll see. Yeah, we need to recognize that I got
لكل المستمعين، أنتم مع إذاعة صوت النرويج، صوت الإعلام العربي، وبرنامج صباح الخير أوسلو يأتيكم من قلب العاصمة النرويجية أوسلو. أينما كنتم بإمكانكم الاستماع إلينا عبر تطبيقات الهواتف الذكية في أبل ستور أو جوجل بلاي. ما عليكم إلا أن تبحثوا عن إذاعة صوت النرويج، وسنكون معكم على الهواء مباشرة في باقة من البرامج المنوعة والترفيهية، ثقافية، رياضية، والكثير الكثير. إذن صباح الخير أوسلو مكمل معكم من 10 صباحا كل يوم و7 أيام في الأسبوع. كونوا على الاستماع. رجعنا معكم ومكملين مع الزميل أحمد الحتى وفقراته في برنامجنا الصباحي. استمعنا لخبر رياضي وعن السينما وأيضا الأبراج. وين وصلنا يا أحمد معك؟ وصلنا هسه للتكنولوجيا. إيش عندك بالتكنولوجيا؟ اليوم راح نتكلم عن سيارات التسلا. أكيد أكو هواي محبين سيارات التسلا راح يحبون الخبر، لأن تسلا تقترب من إنتاج سيارة كهربائية أقل ثمنا وأكثر كفاءة. حلو، يعني اليوم الكل بالعالم رايح للسيارات صديقة البيئة للمحافظة على البيئة، وأولهم هذا الاختراع. شيء حلو. تحب أنه يكون عندك سيارة تشحنها وتطلع؟ أكيد يعجبني هذا الشيء، لأن كلش اقتصادي وأيضا صديق البيئة مثل ما حلو. تفضلت. نعم، وكثير بالنرويج اليوم دا يوفرون كثير أماكن ومحطات لشحن هذه السيارات، وصرنا نشوفها كثير بالشوارع والباركات الخاصة. وأيضا همين بيها شغلة حلوة، إنه وين ما تريد تطبق سيارتك، وين ما تريد تشحنها، كله مجاني. شيء حلو. اليوم راح نتكلم عن هذا الخبر. لطالما سعت شركة السيارات الأمريكية تسلا لتطوير سيارات كهربائية لتصبح أقل ثمنا وتصل إلى الجميع، حيث قامت مؤخرا بإعلانها عن بناء مصنع ضخم في مدينة رينو الأمريكية بكلفة $5 مليار، بهدف تقليل كلفة طاقة الكيلووات ساعة في بطارية ليثيوم إيون الكهربائية الخاصة بها بنسبة 30% في نهاية عام 2017. وأيضا تسعى العديد من الشركات الأخرى إلى تطوير وعرض نماذج وأعدت لسيارات أقل ثمنا وبطاريات ذات سعة أكبر، ولكن تسلا تحتل الصدارة في ذلك من خلال اتباعها لعدة طرق ودراسات مكثفة تحرص عليها الشركة من أجل الوصول إلى هدفها الرئيسي، وهو إنتاج سيارة كهربائية أقل ثمنا من سيارتها الفاخرة تسلا موديل اس. شنو رأيك بهذا الخبر هشام؟ حلو. أنا أحب كل شيء جديد وكل شيء متطور ويلفتني، وأحب أعرف أخباره، وممكن يعجبني أجرب. يعني سيارتك الجديدة راح تكون تسلا؟ ممكن، ليش لا؟ راح نكون وياكم هسه على فاصل مع أغنية جميلة من زميلنا أنمار. تفضل أنمار. غادي جاي ويتسناني عقلو رايح للجنون، ويقول دابا ترجاني هذا اللي عمره يكون. غنقولها وبلا معاني، انا نسيت نتايا شكون، لابث قلبي عايش هاني، لا تزيدني هم الكون. غادي جاي ويتسناني عقلو رايح للجنون، ويقول دابا ترجاني هذا اللي عمره يكون. غنقولها وبلا معاني، انا نسيت نتايا شكون، لابث قلبي عايش هاني، لا تزيدني هم الكون. وبلاش بلاش درتلي الراس، فات عليا عساس، شهدوا يا ناس. وبلاش بلاش طاح الفاس عالراس، درتلي وسواس، شهدوا يا ناس. بلاش بلاش درتلي الراس،
رجعنا معكم ومكملين صباح الخير أوسلو وفقرة أحمد الحتة. فقراتك حلوة ومنوعة حبيت، وراح أكون متشوق كل صباح أنه أسمع شيء جديد من عندك. شكرا لك هشام. هسه راح نكون وياكم مع الفقرة حكم. شنو الحكمة تؤمن بها أنت؟ بالنسبة لي هسه قرأت حكمة كلش عجبتني. سمعني. كلما ازدادت ثقافة المرء ازداد بؤسه. بالفعل، تعرف المثقفين واللي ينظرون الواقع بطريقة تصير مختلفة ويمكن يفهمون الأمور بطريقة مختلفة، وهالشي تعبهم لأن عادة المجتمع كله يمشي في نهج واحد، والمثقف يرى الأشياء بطريقة أخرى وأكيد يتعب. يعني كلش وياك. ومن حكمة ثانية، إن بيتا يخلو من كتاب هو بيت بلا روح. شنو رأيك هشام؟ رائع الكتاب صديق، بالفعل صديق، والقراءة بالفعل تغني، ونيالا يلي عنده مكتبة ومصادق الكتاب لأنه خير جليس. بس هذه الشغلة قلت بوقتنا الحالي، بالأخص مع شبابنا، يعني صاروا يضطرؤون إلى التكنولوجيا أكثر من الكتاب. أنت ويا الكتاب التكنولوجي ويا الكتاب؟ أنا مع الكتاب الورقي، كثير أحبه، وبعد ما زالت ما أعرف رائحة الورق جميل. تحس أنه ماخذ وياك الكتاب، ما أعرف طقوسه مختلفة تماما. ويمكن فعلا أنت مثل ما ذكرت الشباب اليوم توجههم مختلف، خاصة مع غزو مواقع التواصل الاجتماعي. السوشيال ميديا أخذتهم جدا من حياتنا، ودائما الموبايل بالإيد ونقلب. مشكلة صار الموبايل بهذا الوقت بإيجابيات هواي وأيضا بسلبيات كثيرة. نعم. وأخذت شبابنا بغير الطريق، لهتهم عن الكتب وعن الدراسة. والله في عالم، حتى نكون منصفين، أنا أتابع مثلا نتابع كثير أشخاص بالسوشيال ميديا مستغليها بشكل إيجابي وحلو، ودا يضيفون شيء للمتابعين، يعني يضيفون معلومات، فكر، أفكار، ينقلون أخبار حلوة، يذكرون بالتاريخ. خاصة هناك بيجات وصحف كثيرة ومنوعة تهتم بعدة قضايا وأمور وفي مجالات كثيرة. فبالعكس أنا أوقات أشوف هي تتبع استخدامك الشخصية، أما بشكل سلبي أو إيجابي. كل شيء بالحياة فيه سلبية وإيجابية، وأنت تستخدمه وتقرر. صح؟ أكيد صحيح. راح نكون من حكمة ثانية ومن غير مكان. دقيقة ألم ساعة، وساعة اللذة دقيقة. شو رأيك هشام؟ فعلا حكمة حلوة. طبعا فعلا الوقت الحلو من الأخص من نكون وياك يمر كلمح البصر. شكرا لك أحمد، وأني سعيد أنه أنت رافقتني، وراح أشتاق أسمع معلوماتك باكر الصبح. ومعنا تهاني كثيرة من أصدقائنا، أصدقاء الإذاعة اللي يستمعون، راح نتعرف عليها ونسمعها ونقرأها، لكن بعد الفاصل. حبك يا أنا بأرض الغرام، أنت دولتي أغار عليك، مني عليك بحضن يديك وسام.